ورحمة الله وبركاته. وحيا الله جميع الأخوة، مثقفين، سياسيين، علمانيين. حيا الله أخونا بلاك، منور room العزاوي، كل الهلا بالأخوة جميعا. والله يا أنا بدي أحكي لي فد شغلة، يعني بما أن الموضوع تشتت. حبيبي يا أبو زمان، تحياتي ومحبتي لك وردة، كل الهلا بيك. هنا يا شقاق باوع، اتمنى من عندك يا شقاقي ان هو انت تنصف الحق، يعني يعني ما تخلي واحد على واحد تفضل. شقاقي، هنا اكو واحد اسمه ادمن طائفي، راح اقول لك اياها بالاسم والتسجيل موجود، ويقول لي انت واحد معيدي هيك من اهلك يا شروقي وهيك من طائفتك. هو ادمن، يعني باوع، تخيل ادمن هنا يدير حوار يقول لي هيك من عندك، لا بالله اسحقه، بالله يا شقاقي ادوسه، والله يا شقاقي قطعه بالسكينه، بالله الكريم انا لازم بالسكين ماكو اخليه مثل السمكه. اني دا اتسلح بايمان، انا عندي سلاح، عندي سلاح بقوتي، سلاح بايماني، سلاح بصبري يا شقاقي. هنا دا انحرم انا اكثر من اسبوع. وين يا سيفر؟ سيفر امس موجود انت يا سيفر، موجود وبإدارة أخونا التحرير. اجا واحد هنا الأدمن المار ضربني ban بدون سبب. والله شنو هو قلت له؟ قلت له مع الأسف ابن ماما يضربني ban. يعني شكو بيها ابن ماما؟ شكو بيها؟ يعني بربكم يا شباب أرد الحق أني. يعني معقولة أكو مسبب هاي ابن ماما؟ ابن ماما يضربني ban؟ ضربني بالله يا أشول وباوع. الحقد والنتنة والفقاعات هنا ب room العزاوي شلون دي يسبوني وهو والادمن موجود من ابو همام وغيره. لحظة 25، لحظة ابو عمر. طبعا تسجيل مسرب، يعني حصريا مؤسسة عدوي. الظاهر النووي مسك باع التجاوز، باع معيدي مش روح على ban على جربة بيك. تعرف يا شقاق احنا بالعراق اذا يقول لك واحد جربه بيك يعني شنو؟ يعني والله تصير قاعدة عشاير بالله الكريم. شنو بدك تجربني بيه؟ عمي انا رجال اخو خيتي بالله الكريم اقطع الالمار، والله اقطع بالسكين. قال جربه بيك اني حتى ترتاح.